وعايز استعرض مع حضراتكم ارقام قندوسي يعني في مباراه النهارده، عشان الارقام هتبين لكم مدى اختلاف قندوسي عن كل لاعبي وسط الملعب. يعني طبعا عدد الدقائق لعب كل المباراه بالكامله، سجل هدف، تمريرات مفتاحيه ما فيش، وعمل 47 تمريره، منهم 38 صحيحه، تسديدات على المرمى مره، مراوغات مره، استخلاص الكره 8 مرات. وهنا عايز اقف عند استخلاص الكره. كل الارقام اللي فاتت ارقام يعني مقارنه بكل لاعبي وسط الملعب هتلاقيها عاديه، لكن استخلاص الكره 8 مرات ليه؟ لانه لعيب بيعرف يعمل الضغط العكسي بشكل كويس. دايما الفرقه الكبيره لازم يكون لو بيلعب ب 4-3-3 لازم الاثنين لعيبه نمره 8 لازم يكونوا بيستخلصوا الكره كويس، بيعملوا الضغط العكسي بشكل كويس. غير ان هم طبعا لازم يكونوا لعيبه متنوعين، ما يكونوش نفس الريتم، ما يكونوش نفس الريتم. هي اهم كلمه، يعني زي ما كان كيروش مثلا بيلعب بالنني والسوليه ساعات 8، فكانوا بيفصلوا وبيعزلوا الخط الهجومي، الثلاثه اللعيبه اللي قدام معزولين تماما. انما القندوسي ومروان عطيه اثنين لعيبه عندهم سرعات ويقدروا ان هم يخترقوا ويشقوا في الحته دي بشكل كويس، ويكملوا في ال 18 ويوصلوا الكره بشكل كويس. فهم الاثنين وهم معاهم الكره بيقلبوا كانهم اثنين لعيبه نمره 10، بس عندهم ورك ريت عالي طبعا، وبيدافعوا بشكل كويس وبيستخلصوا الكره بشكل كويس. لذلك انا شايف ان الاهلي اشتغل كويس قوي في فتره الانتقالات الشتويه. انا اوقات كتيره جدا كنت بهاجم او بنتقد اختيارات اللعيبه الاجانب بالذات في الاهلي، اختيارات اللعيبه الاجانب بالذات في الاهلي، ولكن الاهلي اشتغل كويس جدا في حته ان بقى عنده تنوع في وسط الملعب. يعني الاهلي تعاقد مع 3 لعيبه في الشتاء في انتقالات يناير. انا في رايي ان هم 3 لعيبه هيبقوا مهمين جدا في الاهلي. خالد عبد الفتاح لعيب كويس قوي قوي، ومروان عطيه وقندوسي، 3 لعيبه مصريين. مش لازم تروح تجيب لعيبه اجنبي على فكره، يعني مش قانون ان انا عشان عندي عدد معين لازم اكمله، طالما ما فيش مش موجود. انا اسف، القندوسي طبعا لعيب مضمون عربي، يعني جاي من حته بنفس اللغه وبنفس الاسلوب ومش محتاج وقت يتاقلم، يعني انا اسف معلش. والاثنين لعيبه التانيين مصريين. ف الاهلي اشتغل كويس في الفتره بتاعت الشتاء، وانا قلت لكم من الصيف مش سهل تجيب، لان هم كانوا قالوا ان هم اجلوا ملف المهاجم ليناير، ومستعد اجيب لحضراتكم يعني حلقات وانا بقول الاهلي مش هيعرف يجيب مهاجم جامد في يناير، صعب في يناير، مش سهل دايما، الا بقى لو لعيب عنده مشكله مع ناديه، لعيب عنده مشكله مع المدرب ما بيلعبوش لظروف معينه، وده بيقلل من فرص اختياراتك لمهاجم كويس. مش سهل، او هتدفع بقى فيه اضعاف سعره الحقيقي عشان فرقه تسيب لك الهداف بتاعها في وسط الموسم. يعني الفرقه دي يا فرقه بتنافس على الهبوط، يا فرقه بتلعب في بطوله قاريه، فلازم ان يعني هتحتفظ باللعيب اللي بيكسبها، يا اما تبيعه بقى بفلوس يجي لها رقم خيالي زي الارقام اللي الانديه المصريه بتدفعها يعني بالنسبه لدول كتيره، فيقول لك خلاص انا هديك اللعيب. انما الاختيارات في رايي اختيارات كويسه جدا. مبروك للاهلي، فوز مهم جدا يقدر كولر يبني عليه للماتشات اللي جايه.